Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va commencer autre module, ce qu'on appelle l'hydraulique ou MDF. Donc, ce module est très important, utilisé dans le domaine des bâtiments de travaux publics ou aussi dans la filière de génie civil. Donc, ce module, c'est le module technique que nous avons avancé. Nous avons dit que nous avons fait. Donc, comme nous avons s'il vous plaît, nous avons la notification de la vidéo. فيها ديزاكتيفي هاد الشعلة باش تبقى تطلعك شاك فيديو كنحطو تطلعك النوتيفيكاسيون ديالو. سي نورمال ان ما يطلعلكش كل فيديو كنحطو الا كنتي ما دايرش ابوني في لاشين. دونك سيل فو بلاي دير ابوني الا كنتي باغي شاك فيديو كنحطو يطلع لك انت الاول. اي سيل فو بلاي تبارطاجي لاشين باش ما تبقاش كل فيديو تشوفو تبغي تبارطاجي مع لي زوطخ ولا فوتر كاماراد ديالك. بارطاجي معاهم لاشين هو الساعه غادي يدخل البلاي ليست يشوف داك لي موديل اللي عنده فيه نقص كيكو سوا واش ليدروليك ولا جيوتكنيك ولا ديسان ولا اف دي ام انسي دو سويت. فوالا دونك شاك موديل حط فيه شابيتر ديالو. دونك ندير شاك موديل في شاك شابيتر ويمشي هو بالضبط للشابيتر اللي عنده فيها نقص. وقول له اوسي بارطاجي مع لي فوتر كاماراد ديالو اللي كيعرفوا عندهم علاقه بالدومين دو باتيمون طرافو بوبليك. نبداو. دونك اليوم غادي نشوفوا واحد بريزونطاسيون على هذا الموديل ديال ليدروليك. سي كوا ان هيدروليك كيتسمع انت في بالك سي كوا ان هيدروليك كيتسمع لك ما بالكش كيجيك في بالك هيدروليك. دونك عندنا واحد ليكيد واحد السائل ولا واحد فلويد وعندنا اوسي عندنا واحد لينيرجي كيتجمعوا كيعطينا واحد هيدروليك. دونك واحد الفلويد اللي غادي نشوف اوتر فيديو سي كوا ان فلويد ماشي بالضروره يكون لو ماشي بالضروره يكون ليكيد. دونك كيحتاج واحد لينيرجي باش يتحرك. Donc, l'hydraulique. Donc, c'est quoi l'hydraulique? C'est une science qui permet de déterminer la pression et aussi la vitesse des écoulements entre minimum de points. Voilà, donc, العلم كيسمح لنا باش نحددوا السرعه ديال ليكولمون الجريان ولو تيب ديالو واوسي كتعرف لا بريسيون الضغط شحال عندك في لا بروفوندور ولا طلع الماء لو اللي غادي نشوفو. دونك الهيدروليك كيتحتاج بزاف ديال لي دومين اوسي حتى في لي ماشين. دونك كنعطيك انا غير واحد بريزونطاسيون على هذا الموديل ما غاديش نتعمقوا فيه. دونك كنعطيك غير 3 شابيتر تري امبورطون كيتحتاج في البروغرام ديالك. دونك ما تقدرش تتعمق في هذا الموديل صوف الا كنتي انت داير عاوتاني لانجينيوري ولا لا ليسونس بروفيسيونيل. مي comme technicien spécialisé génie civil ou comme technicien spécialisé quel que soit votre filière dans le domaine BTP, donc tu en général, donc tu as les 3 chapitres qui sont très importants. Donc soit qui s'appelle hydraulique ou qui s'appelle MDF. C'est quoi MDF? C'est-à-dire mécanique des fluides, حركية ديال الفلويد سواء يكون سائل سواء يكون غاز. حنا ان شاء الله غادي نشوفوا في اخر فيديو سي كوا ان فلويد. دونك يسمى سوا hydraulique soit MDF. MDF c'est-à-dire M mécanique et D, c'est-à-dire F et fluide, donc mécanique des fluides. Donc, le modèle il y a 3 chapitres très importants. Premier chapitre, l'hydrostatique. Ce chapitre il y a les altitudes entre des points, donc la pression, aussi le centre, le point et le volume, la pression du volume. Deuxième chapitre, étude des écoulements. Quand tu as les types des écoulements, laminaires ou l'écoulement émissaire. Voilà, donc il y a des types des écoulements réels. Donc on parle de fluide parfait في l'écoulement, les types ديالو. Mais il y a بزاف ديال الفلويد كاين الريال، مي حنا كنقراو الفلويد بارفي اللي غادي نشوفو ان شاء الله في اوتر فيديو سي كوا ان فلويد بارفي. دونك هو كنديرو لي تيب دي écoulements ديالو chapitre 2. Et finalement chapitre 3 les pertes de décharge. كتحسب نتايا داك النقص اللي كيمشي في داك الشحنه. دونك نتايا ما كديرش شي مجهود كتبدل واحد لينيرجي. دونك كتحرك مثلا واحد السرعه حراريه باغ اكزومبل كوم نتا كالون ولا كوم كافان. دونك اي افور كديرو كتحرك فيه واحد السرعه حراريه واحد لينيرجي. دونك كذلك في لي شارج هيدروليك اللي كيتيليزاو ولا كيتحركوا داك دونزان داك كوندويت اللي عندنا ولا داك لي تيب اللي عندنا. دونك ضروري كتمشي من فوق واحد لابيغ ديال الشارج. ما كتوصلش داك الشحنه هي هذيك بنفس الشارج اللي طارق بها يوصل. دونك كيمشي واحد لابيغ مع لي خطوط واحد الاحتكاكات اونتر لي تيب.
دونك هادو هما 3 شابيتر اللي كاينين في هذا الموديل ديال ام دي اف ميكانيك دي فلويد اللي هو هيدروليك. دونك ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي ان شاء الله نبداو في الشابيتر الاولى ليدروستاتيك، نبداو في الكور اي ابخي ندوزو لي زيكزارسيس. دونك نشوفكم في الفيديو الجاي. شكرا على المشاهده، الله يعاونكم.